حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. طبعا هذا العفو، انقطع التصوير، وهسه يعني كملت. انا هنا راح اسوي تمن برياني ودجاج. طبعا ضفت المواد بالنسبة للبهارات مال البرياني والشعرية، اول مرة حمستها وذبيت عليها المي. هذا الدجاج طبعا بعده راح اضيف عليه المي، ومخليه المي والملح. أول مرة يعني فورته وذبيت مية وغسلته قطعة قطعة وذبيت عليه البصل والبصرة والملح. مع السلامة. هنا خليت معلقة ملح ومعلقة كاري وكركم. حبايب قلبي، فشي يعني كل شي يصير طيب على طريقتي. وأرجع. أنا حبيباتي ضفنا هذه المكونات وراح نضيف هذه البوتيتة مع التمن. هذا استوى، صار يخبر التمن برياني. عندنا الدجاج همين استوى، ومع السلامة.